اللهم ان كان سحرا فابطله يا رب. لا اله الا الله. الاخت كورونا ياك؟ ياك. جيتي من شارع الفدا اللي جيت من المسيرة ودزت على الفدا ولا ما تسحق اش. ابراهيم. واني مصيبة هادي، شكون تما؟ الحاج. اش بغيتي يا الحاج؟ كاين العدس؟ كاين. 5 كيلو. زيد. 5 كيلو ديال اللوبيا. زيد. 5 كيلو ديال الحمص. واش كتبني في حبس الحاج ولا؟ ما تركزش على البنايات، ركز على السلع. كاين الروز؟ كاين الروز. 5 كيلو. زيد. كاين الدواء ديال السهلة؟ لا، ما كاينش. Annuler الروز. 15 لتر ديال الزيت. واش باغي تقلي ولادك الحاج ولا؟ ما تركزش على الابناء، ركز على السلع. واعطيني معاك واحد الباكيه ديال لا اله الا الله. كل نفس ذائقة الموت. كورونا ياك؟ ياك. Ça va؟ تتقتلي الناس انتيا؟ كنقتل الناس. انا اصلا اش غندير في هذه الحياه؟ 50 سنه، ولادي كاملين توظفوا، انا ما خليت حتى قنت في العالم، انا مشيت حتى الانزكان. يعني هذا الشيء اللي عايش معاكم اربح. قولي لي منين، ايوا زيدي شوية هنا. منين تضربي الانسان شحال تيجلس باش يموت؟ وهداك الشيء على حساب. ياك؟ واش غتمشي لل clinique ولا السبيطار ديال المزاليط؟ واش عندك المعارف ولا ما عندكش؟ واش لاباس عليك ولا مكمل ناشف؟ وكتبقى الكنيه، واش كنيتك وهبي ولا كعبي؟ انا الحمد لله ما عندي حتى حاجة من هذا الشيء، اذا غادي نموت من مور العرض مباشره. يلا نيت معايا. الوالد.